learned English by myself at home, and this is how I speak it. I don't care if you find my accent good or bad, as long as I can speak with native speakers and they can understand me easily. That's it. Now let's switch to Darija. شوف، هادشي كامل تعلمتو غير من الدار وفي سرعة قياسية. ركز معايا حيت هاد الفيديو غيكون مختصر وخفيف، حيت الخدمة اللي خاصك باش تولي تدوي حسن مني غديرها من مور الفيديو، يعني هذا غيكون غير خريطة. غنبدا لك بالاخطاء اللي كيديروها اغلب الناس واللي كتخليهم ما يتعلموش ديك اللغة اللي باغيين، وموراها غنعطيك 4 الخطوات غتخليك تتعلم اي لغة بغيتي بوحدك من الدار. سير على الله. قبل ما ندوزو للخطوات غنبدا لك ب4 الاخطاء قاتله هما اللي كيضيعوا لك الوقت. الخطا الاول، تطبيقات تعلم اللغات الهدف الاول منها هو الفلوس، وما كيهتموش واش كتعلم ديك اللغة ولا لا. داكشي علاش كيبداو يعلموك شي حوايج تافهين ما غتستعملهمش في الحياة الواقعية باش توهم انك كتعلم ديك اللغة. داكشي علاش عمرك تتعلم من التطبيقات، حيت كيحفظوا كلمات معزولة بلا سياق حقيقي. الخطأ الثاني، كتحس براسك كتعلم ديك اللغة وانت غير كتسمعها وما كتحاولش تخرجها وتدوي بيها. الخطأ الثالث، كتقرا ديك اللغة يومين او 3 ايام او حتى 4 ايام في السيمانة وما كتعرضش ليها يوميا. الخطأ الرابع، وهو اكبر خطأ اللي كيديروه بزاف ديال الناس، هو الترجمة الحرفية، يعني كترجم كل كلمة بوحدها عوض فهم السياق العام. دابا غنعطيك 4 الخطوات ساهلين غيخليوك تتعلم اي لغة بغيتي وغير من الدار. الخطوة الاولى، قاعدة 12 جملة. The apple is red. It is John's apple. I give John the apple. We give him the apple. He gives it to John. She gives it to him. Is the apple red? The apples are red. I must give it to him. I want to give it to her. I'm going to know tomorrow. I can't eat the apple. هادو 12 جملة قالك إلا ترجمتيهم لأي لغة وحفظتيهم غتكون عرفتي 80% من الكلمات في داك اللغة وغتكون عندك la base صحيحة. الخطوة الثانية، الانغماس. رد التليفون كامل بديك اللغة، ال PC ديالك ردو بديك اللغة واللي تشوفها قدامك في كل بلاصة وفي كل وقت. الخطوة الثالثة، الرسوم المتحركة. تفرج في الرسوم المتحركة باللغة اللي باغي تتعلم، حيت الجمل ديالهم كتكون واضحة وبسيطة بزاف. الخطوة الأخيرة وهي أهم خطوة، تقنية ال shadowing. تقنية ال shadowing هي فاش تسمع شي واحد كيهضر بديك اللغة وكتبدا تقلدو بنفس الطريقة وبنفس التعابير ديال الوجه. الا طبقتي هاد الخطوات كما ينبغي غادي تقول لي هادشي كامل كذوب، غتلقى راسك قلتيها لي باللغة اللي بغيتي تتعلم. ولكن السر الحقيقي اللي غيخليك تتعلم اللغة هو النعاس، اي النعاس. حيت العلماء شدوا جوج المجموعات، المجموعة الاولى قالوا ليها غتعلمي 5 السوايع وتنعسي غير 3 السوايع، والمجموعة الثانية قالوا ليها غتعلمي 2 السوايع وتنعسي 8 السوايع. وكنظن راك عارف شكون المجموعة اللي تعلمت حسن. نفسي علاش الا بغيتي تقاد نعاسك تفرج في هذا الفيديو دابا. سير على الله.